نسمي الله ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، ونقول الدعاء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بإذن الله ربنا يحمينا من شر الأمراض، خصوصا مرض كورونا. هبدأ أحل معكم أسئلة الكتاب المدرسي على الطبيعة الموجية للضوء. أول سؤال: موجات الضوء مستعرضة ولا طولية كهرومغناطيسية طولية؟ اللي هي كهرومغناطيسية ابن مستعرضة. السؤال الثاني: جلد الإنسان من الأوساط المادية من غير ما تذاكر علوم من المعتمة. اجي للسؤال اللي بعده: طاقة فوتون الضوء الأخضر قد إيه من طاقة الفوتون الضوء الأصفر؟ بص يا ابني، عشان تعرف الحاجات دهيت إن بتوجد علاقة بين طاقة الفوتون خلاص والتردد. انت تعرف التردد هتعرف الطاقة على طول. العلاقة طردية. يعني ايه طردية؟ تردد يزيد طاقة الفوتون عندي تزيد. اتفقنا على كده؟ طيب انت لما بتحلل الضوء بنحلله الى 7 الضوء الابيض الى 7 الوان. بيبدأ عندي بالاحمر، بينتهي عندي بمين؟ بالبنفسجي. طب انا احفظهم ازاي؟ خد الكلمة دهيت يا ابني، ادي حرص وخزين، عشان لما يجي يقول لك حاجة اقل تردد او مين اللي طاقة الفوتون اعلى تعرف ترتيبه. بس دي الفايدة منها. حرص خزين خلاص. ح احمر، الر تاني حرف من من البرتقال، الصاد اصفر، الخاء يبقى اخضر، الزين تاني حرف ازرق، اليه تاني حرف من النيل، النون اخر واحد. انت عرفت واحد عند القمة الاحمر عند قمته، وعند القاعدة بتاعته بيكون الضوء البنفسجي. ماشي، اعرف الكلمة ده ماشي. طول ما انت نازل لتحت الالوان من الاحمر للبرتقالي للاصفر لغايه البنفسجي، الكلمه دي يزداد التردد. خلاص، لما بيزداد التردد خلاص عرفنا دي هتزداد طاقه الفوتون. تزداد عندي. خلاص. طيب ايه علاقه طاقه الفوتون عندي بالطول الموجي؟ خلاص، العلاقة عندي عكسية. الطول الموجي يزيد طاقة الفوتون تقل، بعكس التردد مع طاقة مين؟ الفوتون. بيعمل الاتنين دول العلاقة بينهم بتكون طردية. انت هتزيد يا تردد هتزيد الطاقة اللي في قلب اللون اللي انا بعمله. ماشي كده؟ طيب نيجي للسؤال بقى هنا: طاقة الفوتون الأخضر قد إيه من طاقة الفوتون الأصفر؟ ماشي. هو فين الأخضر عندي؟ الأخضر ورا أهو، ورا الأصفر. وكل ما بنزل لتحت بيزداد التردد، بيزداد طاقة الفوتون. يعني الأخضر تردده أعلى من اللي قبله. خلاص، اللي قبله كان مين؟ اللي قبله كان الأصفر، واللي قبله كان مين كمان؟ البرتقالي، واللي قبله كان مين؟ الأحمر. خلاص كده. نشوف بقى هنا طاقة الفوتون الأخضر بالأصفر، الأخضر بعده يبقى طاقته أعلى. ليه؟ تردده أعلى. طاقة الفوتون بتساوي مقدار ثابت في مين؟ في التردد. خلاص كده. يقول لنا اختار الكلمة الغريبة واربط بباقي الكلمات. ألوان الطيف 7. ماشي. اللون الأبيض بيتحلل إلى 7 ألوان. مديني الأبيض ده الأساسي اتحلل إلى 7 أو 4 ألوان مديهم لي. خلاص، يبقى جي الأبيض هي الكلمة الغريبة. أمال دول أجزاء من أو بعض من ألوان الطيف. نيجي للسؤال التاني. هنا بيوضح لي خصائص أو طبيعة الضوء. الضوء يسير في خطوط مستقيمة، أيوة. بتختلف سرعته في الضوء في الأوساط المادية، أيوة. ممكن نتحكم في سمك الحزمة، أيوة، واخدينها بتجربة. الضوء الأبيض بيتحلل ل7 ألوان، يبقى دي خصائص أو طبيعة الطبيعة الموجية للضوء. دي اللي غريبة عندي، إن ينتقل الضوء في الأوساط المادية ويقول لي فقط. أقول له لأ، هي دي اللي غريبة. ماشي. معلش بيطلع خطأ في التصوير فبضطر إن أنا أعيد، فالكتابة موجودة يعني. علل لما يأتي ليه طاقة فوتون الضوء الأحمر أقل من طاقة فوتون الضوء البرتقالي. ما رسمنا المثلث في الأحمر هنا فوق عند القمة، عند راس المثلث الأحمر. حرص
وراه البرتقالي. خلاص، فمين اللي تردده اكتر عندي؟ البرتقالي. تردده هيكون ايه؟ اكتر عندي. واللي تردده بيكون اكتر عندي طاقة الفوتون بتكون عندي ايه؟ عالية. فهنا طاقة فوتون الضوء الاحمر اقل من ديت، فبقول كده لان تردد فوتون الضوء الاحمر خلاص اقل من تردد مين؟ الضوء البرتقالي. بالترتيب اهو، كل ما بتنزل انت عندك لتحت نبص نلاقي ايه؟ التردد عندي بيزداد. ايه بس على التردد. يعني غيرنا بقى الفوتون ومع ايه التردد ايه عندي، لان العلاقة عندي ايه؟ طردية. يعني ايه علاقة طردية قدامي اهو؟ لو جبت الطاقة مع الفوتون عندي ده يزداد ده يزداد ده يقل ده يقل التردد. عدم رؤية الشوائب التي توجد في العسل الاسود لانه جسم معتم. خلاص، العسل الاسود ده وسط معتم لا يسمح بنفاذ ايه؟ لا يسمح بنفاذ الضوء خلاله. هنا ما المقصود بالضوء المرئي؟ الضوء موجات. خلاص، موجات كهرومغناطيسية. خلاص، الطول الموجي بتاعها قد ايه؟ الطول الموجي خلاص بين رقمين. الرقمين دول من 380 نانومتر إلى 700 نانو متر. ما المقصود بشدة الاستضاءة؟ بنقول شدة الاستضاءة كمية الضوء الساقط عمودي على وحدة مين؟ المساحات لأي سطح في الثانية. زي كده ما بتعمل كشاف مثلا وبتبدأ تسلطه على حيطة، ابعد المسافة خلاص هتبدأ في عندك ايه؟ تناسب عكسي. فهنا شدة الاستضاءة لو بحب أفهمها بقول شدة الاستضاءة خلاص بتعمل ايه؟ بتتناسب او بتساوي، بتتناسب عكسي مع مربع المسافة عندي. مربع المسافة اللي هي المسافة بين وانت ماسك كده كشاف خلاص ادي مصدر ضوء والسطح اللي قدامك عندي. اشرح نشاط يوضح ان الضوء يسير في خطوط مستقيمة في الوسط الشفاف. التجربة اللي انتوا بقى عاملينها سهلة، مش واخدينها انتوا في ابتدائي كمان، هتلاقيها سهلة مش محتاجة بقى اهي قدامي ورق وبعدين بنحط فيه ثقب ونسلط الضوء ويكونوا على خطوط مستقيمة، فبتلاقي نظهر مين؟ البقعة الضوئية. دليل على ان الضوء مثلا اي بي سي في الوسط المادي على هيئة خطوط مستقيمة. نتحكم فيه انك ممكن بتوسع عندي مين؟ الثقب اللي انت عامله. في الشكل المقابل إذا كانت شدة استضاءة السطح عند النقطة A تساوي عندي أهي وحدة، اختر من القيم ما يناسب شدة الاستضاءة. ماشي، مش انت يا ابني لسه قايله لك بتتناسب شدة الاستضاءة سطح ما عكسي مع مربع المسافة؟ يعني شدة الاستضاءة عامله لك ش اهي بتساوي 1 على مربع المسافة عشان يبقى عكسي. خلاص نيجي للأرقام بقى. عندي هبدأ ب4 متر دي المسافة، يبقى شدة الاستضاءة بتساوي اهي 1 على 16. 4 في 4 4 تربيع، 4 في 4 بكام؟ ب16. 1 على 16 اللي هي مين؟ الدي. خلاص 3 متر اهي هتساوي 1 على 3 تربيع. 3 تربيع بكام يا ابني؟ ب9 اهي 9 اللي هي مين؟ السي. 2 متر هتساوي 1 على 2 أس 2. 2 أس 2 بكام؟ ب1 على 4. في 1 على 4 اهي اللي هي مين؟ بي. انت اعرف بس القانون ان شدة الاستضاءة تتناسب تناسب عكسي مع مربع مين؟ المسافة. انهي مسافة؟ اهو بين المصدر الضوئي
والسطح الحيطة أو أي حاجة اللي بيسلط عليها، هي المسافة دي المربح. تفكير إبداعي. تنتج مصانع الزجاج في مصر أنواع مختلفة من الإزاز الشفاف والمصنفر والعاكس. اذكر عدة استخدامات. الزجاج الشفاف ده بيعملوا منه اللمض والحاجات دهيت، خلاص، والعدسات بتاعت النظارات وهكذا، وفي المعامل أنابيب الاختبار. الزجاج اللي هو المصنفر، فيه بيعملوا منه الشبابيك الألوميتال، خلاص، لأنه بيبقى معتم شوية. الزجاج العاكس برضو بيستخدموه فين؟ في المرايات وفي التصوير السينمائي. الزجاج الشفاف ده بتشوف من كل حاجة من وراه، فما يحبش تتعمل في قلب البيوت عندنا. المصنفر نفاذ الضوء بيسمح بنفاذ جزء من الضوء ويمتص جزء، فالأجسام بتكون يعني خلفه مش واضحة، ده بيعملوه. الزجاج العاكس عندي ده بيستخدموه يعني عندي، ده كويس قوي في الأفران وفي البوتاجاز. وجه البوتاجاز كده ادخل شوفه كده هتلاقيه برضه من نوع العاكس عندي. بعد ما تسمع الفيديو يا ابني، لو ما كنتش بتصلي قومي اتوضى وصلي، وانت يا بنتي قومي اتوضي وصلي، خصوصا احنا داخلين على شهر مفترج، عشان ربنا كده يسهل لنا امورنا. يلا، سلام عليكم.